مايانك، هاد موبايلك اللي عم بيرن. चले ना जोर इश्क पे, थोड़ा सा और इश्क पे, करेंगे गौर इश्क पे, ये दर्द है। شباب شباب شباب، بترجاكم اهدوا شوي. هذا كان انذار كذب، ما في شيء عم يحترق. مدام مدام بترجاك اهدي، بترجاك اهدي، خدي نفس كمان كمان كمان. هلا طلعي، خدي نفس، طلعي، تمام. انت منيح؟ ايه شكرا. مايانك انت منيح؟ انت خليكي مع مايانك. شوي وبرجع. ايشكي انتي اكتشفتي اي شيء؟ لا ما قدرت مشان انذار الحريق هذا. أنا آسف، شوية مشاكل بالنظام وما في أي حريق. ونحن عرفنا هالشي كمان. ساعات نظام الأمن، ساعات نظام المحاسبة، نظام إطفاء الحريق، كل الأنظمة هون خربانة. هدول الثلاثة اتفقوا على نفس الشي، شو عم بيصير؟ أخي خود هي موبايلك، طلعت لك إياه من المسبح بعد ما راحوا الكل. شو هالمصيبة؟ ليش ما عم يشتغل؟ صور سونو موجودة على الموبايل، كيف بدي أتصرف هلأ؟ كيف بدي أبتزها؟ خود الموبايل وروح صلحه بسرعة. ماشي. لمشاهدة المزيد من الحلقات يمكنكم الاشتراك في قناتنا وتفعيل الإشعارات لتكونوا أول من يشاهدها.